هذه اخوتي حيت الدريه عندها في عمرها تقريبا ما بين 15 عام حتى 16 عام maximum، غتكون عندها 16 عام. هانتوما هذه اخوتي راه الا غتقتل لكم ولادكم هذه. ردوا البال الامهات، الاباء، ردوا البال معاك. ردوا البال الاخوان لهاد الشيء هذا، ردوا البال لولادكم، ردوا البال لخوتكم ولخواتاتكم. هاد الشيء هذا اللي ولي دابا في السوق، راه دابا اي صاكا، اي مول الحانوت راه كيبيع هاد العجب هذا. هادي راه كالا كالا الدراري، هادي vraiment كالا، ولكن داكشي باش مقاد هاد الكالا هادي راه مسموم لواحد الدرجة راه لا يمكن. هادي اخوتي هي الكاله ديال العصر. هانتوما شو كي دايره، هادي راه بحال المسكه. دابا كاينه الام اللي تشوف هادي ما تعرفهاش بان راه مخدر وراه كاله وراه تدوخ العقل وراه غتادي ولادكم وبناتكم. هادي كاع ردوا البال. الدراري الصغار كلشي تلاح لهادي. هاي اي والله خوتي هادي مضرة للصحه، وتعرفوا الاضرار ديالها، مضرة للصحه. هادي الدوامة غير شهرين 3 شهور ما تبقاش كاع تقد تمشي، تحس بالسخفه، تحس بالعيا. هادي خوتي السفل تقاديه لك الحجره. هادي خوتي دير لك السرطان هنا في اللثه، دير لك السرطان. هادي تساليك، هادي تفرانيك مده عام تداوم، هادي تفرانيك. هادي خوتي تتباع في الصاكه ب4 دراهم. هاي ال paquet ديالها. 4 دراهم. دابا انا صح. حيدتها للدريه، كنت باغي نوريها لكم، ولكن الا مشيت وريتها لكم غنولي انا غادي التشهير هادي. اللهم نحيدها لها وسمعتها الهضره، مشات في حالاتها، وانا اضطريت انني ندير هذا الفيديو ونوري الامهات والاباء هادي باش يردوا البال لولادهم وبناتهم. هاي فيها النسمه ديال الفليو، ولكن الاضرار راه اكثر من الكارو اخوتي، وكثر من الجيش، وكثر من شنو هو. ردوا البال لوليداتكم، هذا راه مخدر العصر، راه غيقتل لكم ولادكم، غيصفيها لهم. ردوا البال اخوتي. لا حول ولا قوة الا بالله. شو ديرها 4 دراهم، يعني 4 دراهم تعطيها لولدك ولا لبنتك تمشي تشري بها غير رايبي وميريندين. هاي دابا يقدر ما يشريش بها رايبي ميريندين، يمشي يشري بها هاد البواطه تاع الكلا تكون فيها شي 10 الحبات. وتخيل معايا كل مرة يبقى يدير هاد العجب هذا، عرفتي كيف تولي اللثة ديالو؟ كما قال راه vraiment يجي السرطان في اللثه، لانه كدير التهابات فاش كتحط واحد الحاجة في اللثة تاعك، ديك البلاصة كلها كتلتهب.